السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقه ديال تحضير اللازانيا بطريقتي انا السهله والبسيطه وبطريقتي انا البنات، حيت كل واحد وكيفاش كيوجدها بطريقته. فخليكم معايا حتى لاخر الفيديو. انا في نفس الوقت كنوجدها وفي نفس الوقت غادي نعطيكم المقادير اللي غادي نحتاج للتحضير ديالها. ما تنسونيش بلي لايك ديالكم بتعليقاتكم اللي كتخليو ليا دائما واللي كتزيد تشجعني. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. غادي نبدا نوجد لاصوص هي الاولى، ومن بعد غادي نشارك معكم حتى لاصوص بيشاميل. هنايا خديت الكاميله غندير فيها شويه ديال زيت الزيتون، تقريبا واحد 3 المعالق كبار ديال زيت الزيتون. عندي هنايا واحد البصله كبيره مشلضه، غادي ندير واحد المعلقه ديال الملحه اولا على حساب الذوق ديالكم، وغادي نخلي هاد البصله هذه حتى تشحر وطيح تدبال لينا. غادي نزيد شويه ديال الابزار، الفلفل الاسود، شويه ديال السكينجبير، واحد المعلقه صغيره ديال الفلفله الحمراء الحلوه تحميره، حيت كاين اللي ما كيديرش فيها العطريه كيكتفي غير بالبزار وبالملحه. شحر شي شويه وغادي نزيد الكفته. بالنسبه للكفته هنايا انا عندي تقريبا 400 غرام ديال الكفته، غادي نديرها هنا في الكاميله ونبقى نمعكها مزيان بالمعلقه حتى تفرتت مزيان وتفرق على بعضياتها. عاد من بعد نكمل. من بعد ما دخلها الطياب الكفته غادي نزيد الخيزو. هنايا خديت البنات تقريبا واحد 2 خيزويات كبارين وحكيتهم في الحكاكه، كيجي زوين مع الكفته في اللازانيا. جربوه، راه كنسبق ليا شاركت معكم هاد الطريقه، كيجي لذيذ البنات وكتعجب الوليدات الصغار. وحتى بحال الا كنتو غديروا كميه قليله ديال الكفته بحال هذا الخيزو كيعاون شويه. صافي هنايا كما قلت لكم انا درت غير 2 خيزويات كبارين حكيتهم. غادي نخلي عاوتاني حتى يدخل مزيان الطياب في الكفته والخيزو. عاد من بعد ديك الساعه غادي نزيد لاصوص طوماط يتشحروا مزيان، عاد نزيد مطيشه. بالنسبه لاصوص بيشاميل كنظن كاع البنات غيكونوا كيعرفوا يصايبوها، ما فيها باس نذكركم بها. هنايا درت واحد المعلقه كبيره ديال الزبده ودرت معها معلقه كبيره عامره ديال الطحين. صافي غندير شويه د الملحه، شويه د الابزار، غير واحد شويه راس المعلقه، شويه ديال الكوزه حتى هي راس المعلقه. صافي وغادي ندير الحليب. تقريبا واحد 2 كيسان ديال الحليب حتى ل3، وغادي نبقى نحرك حتى يعقد الطحين مع الحليب. صافي هنا من بعد ما تشحرات مزيان هذا الكفته مع خيزو غنزيد هنايا قطعت شويه ديال الكرافس، ضروري ما ديروهم كيعطيو واحد الطعم زوين في اللازانيا. وغادي نزيد لاصوص طوماط، تقريبا انا كندير هاد القرعه كنديرها كلها. صافي غادي نحرك وغادي نخليه كيطيب على المهل ديالو حتى يطبخ مزيان ويطيب، عاد نطفي عليه. وهنايا راه مازال كنوجد في البيشاميل، كنتسنى غير تعقد ليا شويه. صافي كيف ما كتشوفوا معايا هنايا هي وجدات ليا لاصوص بيشاميل. صافي غادي نطفي عليها، كنحسوا بها عقدت صافي كنطفيو على البوط. صافي هنايا البنات بديت كنديرها في المول، كندير الطبقه ديال الوراق اللازانيا من بعد الكفته وشويه د لاصوص بيشاميل والفرomاج، ومن بعد كندير طبقه اخرى وكنبقى غاديه.
انا خديت هاد الاوراق هادو اللي كيكونوا طريين اللي كيتباعوا في السوبر مارشي. هادو غير كتديروهم مباشره صافي. وهنايا بحال كنرقع البليصات اللي بقاو ليا خاويين. صافي البنات درت لاصوص كفته اللي بقات ليا، ودرت لاصوص بيشاميل. غنحاول نوزعها بحال هكا على الوجه. صافي بحال هكذا نغطيو كاع الوريقات ما يبقاوش يبانوا. صافي دابا غادي ناخذ الفرماج المحكوك، واحد الطبقه ديال الفرماج من الفوق باش ملي كتدخل الفران وكتحمر كتجي زوينه من الوجه ديالها. فرماج اي نوع ديال الفرماج عندكم، الا ما عندكمش ديروا الجبن ديال الموتزاريلا حتى هو كيجي زوين. صافي البنات دابا انا غادي ندخلها للفران طيب، ومن بعد ما توجد غادي نشارك معكم الشكل النهائي ديال الطبق كيفاش كيجي. بالنسبه للوريقات ديال اللازانيا البنات اللي غيسولوني اللي معايا هنا في ايطاليا، انا استعملت هادو خديتهم مؤخرا من الدي، لقيتهم ناقصين لهم في الثمن، دايرين لهم 50%، وقلت علاش لا ما نجربهمش. المهم هادو اللي كيكونوا في الثلاجه كيكونوا طريين، كتوجدوا بهم اللازانيا دغيا كطيب في الفران، ما كتاخذش لكم وقت بزاف، وراه كاينين في جميع لي سوبر مارشي. من بعد ما وجدات البنات اللازانيا غادي نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوا كيفاش كتجي حتى من الداخل. انا قطعتها بالموس من الوسط. هانتوما البنات كيفاش كتجي، كيجيو الطبقات باينين ديالها. كنتمنى حتى نتوما ان شاء الله تجربوها في الدار وتنال الاعجاب ديالكم. وكتجي لذيذه بالخيزو اللي درت فيها، كيجي لذيذ، غير صدقوني جربوه ديروا فيها كيجي لذيذ الطعم ديالها. كنتمنى المحتوى ديال الفيديو ديال هذا النهار يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا معايا. كيف ما شفتوا معايا شاركت معكم الطريقه ديال تحضير اللازانيا بطريقه سهله ومبسطه وكتجي لذيذه. ان شاء الله غادي تجربوها وغادي تعجبكم في الطعم ديالها بداك الكفته اللي درت فيها وخيزو، كتجي لذيذه ومذاقها لا يقاوم. ما تنسونيش من التعاليق ديالكم، من لي لايك ديالكم، والا كنتم مازال ما اشتركتوش في القناه اشتركوا وفعلوا الجرس باش دائما ان شاء الله يوصلكم الجديد ديالي. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وكنقول لكم بسلام عليكم حتى الفيديو الجاي مع روتينات جداد ووصفات جدادين ان شاء الله. بسلام عليكم ونهاركم مبروك.